السلام عليكم. اليوم راح نحكي عن مشروع بيئة الحلقة الثانية، وراح نبلش نحكي عن الستراكشر. خلينا نبلش من الستيل ستراكشر لأنه جدا مميز. طبعا قبل هيك خلينا نعرف بالمشروع. المشروع جزئين: فيزيتر سنتر والمين بيلدينج أو المبنى الرئيسي. المشروع مكون من كونكريت وستيل يعني كستراكشر. اللون الأخضر هو بيمثل الستيل، وبعدين عندنا الجراي كولر اللي هو الكونكريت. طبعا الستيل يعني حنحكي عن تراسز، حنحكي عن رافترز، نودز واشياء معقده طبعا. وهذا الترس الاخضر هو اللي بيربط الفيزيتر سنتر والمين بيلدينج. لما ننتقل لصور السايت حتلاقي ستيل مثل هيك مايل. السبب في ذلك انه عشان ياخذ الجلاس او الفساد اللي هيجي برا، انه الفساد مايل مع المشروع. والستيل الابيض اللي زي ما احنا شايفين بالصوره هو الستيل بينتد، بنسميه انتوميسنت بينت. وهذا الانتوميسنت بينت يعني بس عشان ضد الفاير. طبعا المفروض انه كل البنايه تكون بينتد ضد الفاير، بس هذا الابيض لانه حيكون فيزبل، فهو يعني زي اركيتكتشرال فينش لانه حيكون مبين للناس، وعشان هيك هو اندهن ابيض. اما بقيه الستيل راح يندهن بشيء اسمه نحن بنسميه سيمنتيشيوس بينت، فهو كمان هذا ضد الفاير. الطريقه اللي بيشتغل فيها انه اول ما الفاير يلمس الستيل بهذا البينت سيمنتيشيوس بتضخم لمده ساعتين، بيحمي البناء يعني من الكولابس. وهون كمان عم نشوف نحن الكونكشن بين الفيزيتر سنتر والمين بيلدينج، كيف الستيل كونجستد. حنعرف ليش بالحلقات الجاي ليش هيك الكونكشن. احنا هيك شفنا الستيل لكل المشروع، استعرضناه يعني بشكل عام. هلا في ستيل من المشروع كمان حامل البناء، يعني هو مين ستيل، ولكن هو يستعمل ليحمل الجلاس او الفساد اللي برا. زي ما شايفين هون الستيل اللي لونه اخضر هو الستيل حيتركب عليه الجلاس من برا، وعشان هو فيزبل فحيكون لونه ابيض زي ما قلنا، زي ما شايفين بالصوره هون. وحسب علمي انه الابيض، الستيل الابيض اللي شفناه راح يندهن اخر شيء فاينل كوت جراي حتى تبي تيوند مع الاركتكتشرال فينش زي ما شايفين بالصوره هون. ننتقل من الستيل للدوم للكونكريت. في شيء بمشروع بيئة اسمه دوم، هذا جدا جدا مميز، يمكن الوحيد بالعالم على حسب علمي، اول مره بالعالم يصير دوم بهالطريقه هاي. لانه الدوم عندنا يا دبل كيرفتشر، الفينش للكونكريت لازم يكون زي ما هو، يعني زي ما نصب هذا يكون الكونكريت. يعني باختصار الكونكريت لازم يكون مراي. لما نعرف كمهندسين انه لما تصب الكونكريت حيكون هون في شوي غامق شوي فاتح كذا، لا، المطلوب بالمشروع انه يكون شبه يونيفورم زي المراي. وهذا جدا كان صعب المهندسين يعملوه، لانه زي ما انتم شايفين الدوم از نوت يونيفورم، يعني ما عندهاش راديوس، هي دبل كيرفتشر، كيرفد بالاكس دايركشن كيرفد بالواي دايركشن. بما انه الدوم هي المين انترنس لمشروع بيئه، يعني الناس لما تدخل او الموظفين هو اول شيء حيدخلوا من هالجهه من الدوم. فالدوم كانت يعني الفينش تاعها جدا دقيق، يعني المهندسين كان يعني واجهوا صعوبه ل يعملوا الفينش المطلوب. غير هيك شفنا نحن تراينجلز بالدوم، هاي التراينجلز راح تتعبى تراينجولر الومنيوم سكشنز، والسكشنز حيكون فيها لايت. فعشان هيك بالليل لما حدا يدخل على مشروع بيئه راح يضوي الدوم كمين انترنس. طيب نحن استعرضنا المشروع، شفنا الستيل، شفنا الامور هاي. هل نحن كمهندسين اول ما فينا نبلش دغري بالمشروع نبني؟ لا، لازم نعمل للدوم خاصه شيء اسمه موك اب، مثل سامبل بنقدمه للكلاينت انه هل هذا اللي بدك اياه ولا لا. والموك اب اخذ والله ترايلز ليزبط، لانه الموضوع زي ما قلت لكم صعب. المهندسين انا خاصه المهندسين اللي عم بيشوفوا الفيديو هذا حيعرفوا انه هاي الدوم كيف نعمل له شتر، اللي هو الفون اللي هو الخشب اللي برا عشان نكونه. صعب. كيف دخلنا ال LED لايت، كيف عملنا الالومنيوم بوكسز، كيف اصلا بالاخير طلعنا السيرفيس فينش زي ما قلت يونيفورم زي المراي. هذا كان كله تشالنجز للمشروع، هي كانت اكبر التشالنجز لمشروع بيئه. هيك اتوقع انا حكيت كل شيء عن الستركشر لمشروع بيئه. طبعا المشروع لانه نوت يونيفورم يعني شكله غريب، اكيد انعمل له ويند تانل عشان الويند بيهيفير كيف يكون. فانا اصلا ما حكيت عن الويند تانل لانه يعني حكينا قبل بفيديوز عن شو يعني ويند تانل، شو يعني ويند بيهيفير وهالاشياء. هدفي كان من الفيديو انه وعي المهندسين عن الاشياء، يعني عن الدوم، عن التشالنجز اللي صارت بالهندسه هون. زي ما قلت المشروع مدرسه كان، وراح احط لكم سؤال على الستوري يا ريت الكل يجاوبه، تشوف كيف يعني حتكون الاجابات عن الستيل. ويعطيكم العافيه.